صباح الخير عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم خير كما العادة. والله لا يقطع علينا عادة، توحشتكم بزاف بزاف. مازلتوا مع المغامرات تاع المكسيك. Bon اليوم نهار التالي، هنايا رانا في روزاريتو تيخوانا مكسيكو. هو تقدروا تقولوا الحدود ما بين امريكا والجزائر. حوجينا tellement نبغي الجزائر، toujours في قلبي. امريكا والمكسيك. جينا هنايا الفطور الصباح غالب مغلب، l'hôtel غالي et tout، بصح داروا لنا فطور الصباح حاشا نعمة ربي. Bon bref، ان شاء الله يعجبكم ال vlog تاع اليوم كيما اللي يعجبكم ال vlog تاع اللي فات. فيه مغامرات بزاف. شوفوا صحاب الشيكي والبيكي كيما قلت لكم، هذا ال vlog ماهوش تاعكم، غير خرجوا منا. هذا تاع ال vlog تاع الناس البسطاء. دينا ال car دينا، اقعدوا معنا في هذا ال vlog. واللي اول مرة يشوف la chaîne تاعنا ما ينساش يدير لي اشتراك، like، يخلي لي تعليق شباب كيما نتوما، partagez les vidéos تاعنا. نبغيكم قد الدنيا. نشوفكم بعد. شحال نكره خلي chambre مسخه malgré معليش المطارح okay، بصح في الارض نكره مرات تخلي chambre مسخه. هاي bye bye، see you later alligator crocodile. هذه تاعي بدي يوسخ رواحهم ولا ما تحسيش. غير نكرش على هذيك عجبتيها. البنات خرجنا نمشوا في الرادو راه الله رايحين للسوق. شكون هو؟ حسب راه يصلي في الزنقة. قال كاين الجوامع هنا. قول له غير شوية هو ثاني يجي سهلي كاع. بنات جينا هنا عند الكوافير تكون مكسيك. تحلفوا تقولوا الجزائر، غير هما عندهم شوية الاماكن touristiques شغل مسقمينهم. شوفي واخا انا دزت لك شعرك العالي كاع قعدت تضحك. والله يونس يدير فيك حاله هنا على شعره يخلي عرشه. مش عارف تخاف عندهم القمر حاكين ندقش كمله ولا ليه. راك غير شوف يعاود يطلع حكيم. خدناه مليح. راسي ماما راح. اروح نشوفك. 10 دولار ما با. قول والله احنا في امريكان 20 دولار غالو. احنا في امريكان 20 دولار. ها حكيم خدم لها علامة. حكيم قاوده قال لي حكيم واحد ماسلك مزقاك للامريكان للمكسيك. في قلبي قهيوه ما تامنش عقلك. نروحوا لاوكزو، اوكزو كاع اللي يجي المكسيك ولا بغيتو تجوا المكسيك اوكزو عندهم قهوة شابه. What going to la playa سيتي بنك. هذا كان في I think كان في المكسيك في الاخر. لا ها ما كاش بزاف line كبيرة. يا هذا يبيعوا تشرس، ها بس نوريهم تشرس كيما السيجار تاعنا. او الزيت راك حلا ولدي، بدل زيتك يا وليد. هذا اوكسو فيه الاخر الزيت تاع بصح تقول حكيم، تقول راك فايت على تاع الزلابيه الشامية في الجزائر، تقول راك فايت. شفتهم حكيم رجاله مسوقينه. لابسين انت حتكون الراجل راه جاي يجروا بلي talons. ايوا زيد هكاك اعطيها زيد. واه الله يجيبها لهم شكون يجري بال talon؟ Yeah, it's a challenge. شكون يجري بال talon؟ ماشي حوحو. Yeah, it's a challenge. هي شكون يجري بال talon؟ Yeah. ها مالا. يا ذا ال talon مسكين مش طايق كاع يمشي به. لا هي حكي ماشي حاجة ولا حاجة. ما فيهمش دعوه الشر. هذه ب noix de coco. قلبك كيضرك. عندك. كري. المشوي. والله لا ريحة المشوي. انا خاصني قهوة. يما خايتي قتلوني بالضحك. شفتوا علاش نبغي المكسيك؟ اصحاب خير عيوني. Never mind. You guys talk too much. That's it. I cannot handle it. That's it. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله منكم. ندخل نشرب قهوة هنايا بالخف، ندي gâteau parce que في القهوة في your daddy of course. He's not coming yet. He's coming. راح يخرج الدراهم راك يجي. هذاك اللي كنتو تشوفوهم يجرو عراوينا اللي ركبنا معاه last time، remember؟ هذاك c'est un challenge يجرو النساء رجالتهم باش يجرو بالاخر Told you. I told بالاخر ب les talons. راح نجيب فيها كابوتشينو يهبل. Okay، ريحتها شابه. Coffee mocha coffee. ما ندخلوش ال marché. هادو شحال شابين هاد les vestes. هيا نروحو البحر من بعد نولو ال marché. نبدا القهوة ما عندوش حتى بورصة كيما الناس. Yo voy a cantar esta canción, yo voy a هذه اللي دارت لي شعري. Yeah of course هذه اللي دارت لي شعري. يا هايلينا فقعدوا لي يا ربي une semaine. يلا. Hi. La fois passée درت هادو les tresses. Non عليهم اسكا باش تقولي هاتي عاودي ديري. درت لي 30 دولار في الباطل. أنا اللي نبغي المكسيك. هادو les pantalons portefeuille، واو نعقل بكري كانوا عندنا. خالتي جابتهم من فرنسا كاع بكري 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 بكري. النشاط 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 النشاط. يونس وريني شعرك حبيبي. نروحو نقعدو شوية في البحر من بعديها صاي ندخلو للاليك. لا عندكم الدراري يشرو يبيعوا. لا غير قد وليدي. Thank you يا ما خيتي غير قد وليدي نخيتك. No thank you. هنا كاع يعروا رواحهم يموتوا على العرق. La playa la playa لا كيفية غادي نقلوا la playa. Eh oui les poneys la fois passée درناهم. هذا راه متغاشي هذا. انا هذه هي ال coconut اللي نبغيها، هذه هي noix coco اللي نبغيها. I cannot why? Let's hold it. I cannot why? I have nothing in my hand. شوفوا هذه هي ma préférée. No thank you. اوه قلع صباطه. بصح انا ثاني عاد. Where is your daddy? شوفوا كل شيء ينباع في هذا الاخر. كل شيء عندكم. اي شكون ياكل كذا الحلوة؟ اوه حوجي تموت نيشان. بحوره تاع الجزائر ماشي كاع هكا 100% active. هنايا بزاف مزهيين الحالة. هنا يديروا tatouage. هذا تشوروس. وي ريحتها راهي تهبل. هاني جاية جميلة تاع عموك، راني يسموني ماما ماشي جميلة. شوفوا الغاشي يوم الحد. عندكم تجيبوا الاخرين. خاص غير الدلاعه عند the دوسة. ايوه. Yo voy a cantar esta canción. Yo voy a هذيك غير cantar esta canción para mi gente. ما خيتي راك غير يحصلوا فيك. متري او يولدوا بزاف يا عمري. طابلية صغيرة. شي واحدة الغينة بالك. يا عمري كي شابين. أنا عييت جدي نقلع. هادو تاع العون هادو. حنا عندنا سوق كي من هكا في LA سموه تاع اسبانيول، تقول هو بصح تاع LA رخيص على هنا. يا ما خيتي حكيم راني باغية واحد هكا مليح. يا انت كي دايني على حساب كنيتي، قال لي يا ويروح يخليني. دخلوا وخرجوا في ذا. حوجي شحال عييت، كنت في قندهار. شوفوا رجعنا l'hôtel هنايا. ايوا راك نقعد parce que خاص صوالحنا خليناهم في l'hôtel، نرفدو غير صوالحنا ونعاودو نقبضو الطريق. انا حين واحد البلاصة سموه واحد الحيط ما بين المكسيك والجزائر. من الماريكان سموه حائط الموت، هذاك اللي يحرقوا منه كاع. قعدوا معايا ان شاء الله نروحوا له بهكا باش نوريه لكم. La fois passée فيلميته alors وما بينته شيتو. هنا انا قاعدين في la piscine، مش عارفه ناكلوا حاجة ولا كاش حاجة، بصح je sais pas. شوفوا les prix alors ونعاود نكمل معاكم la vidéo. قعدوا معايا. I love you guys. انا داين جماعية، انا جاي داين الجماعية النقل. هيا روح روح، ما فيش حال ما طلعناش الجماعي. السلام عليكم. Cuatro personas son 90 pesos hasta Tijuana Centro. Gracias. تبرد يا هذا راه تيتا حكيم. اقعد تم اقعد. I'm sorry sir. ما تقعدش هنايا، هذا راه تيتا وليدي. يا ما خالتي. I'm sorry sir. ياسين حنايا في الجزائر هكا نركبوا كيما عندنا شرواطه. ماماك داتها حياتها كاع في الستينات، طالعه مهوده طالعه مهوده. هاي وين رانا؟ انا في الستينات دركم. عايش الستينات غالية. يا where we are? From Mexico. From Mexico. Do you like Mexico? Yeah. مكسيك تحبوا غير الماكلة غير الهرقمه. And the fun. Do you like Mexican food? Yes. النقل الجماعي شكون قولوا لي، كل وحده تقول لي شحال ما عندهاش ملي ركبت النقل الجماعي. انا عندي كي جيت المكسيك المرة اللي فاتت، في الجزائر عندي je sais pas عندي 12 عام 13 عام هكا ملي تزوجت نظن. لا ركبت مورا زواجي ركبت. بصح انا حياتي فوتها كاع في النقل. بابا ما كانش عنده l'auto وكنت نقرا في الجامعة et tout bien sûr. يعرف الجامعة يبيعوا الليم برا، يبيعوا كلشي. هنا تاني خلوكم واقفين وكاع l'essentiel يركبوا الغاشي صاي. حكيم وين ما يروح يدير الصحاب عندك. شو شرقد مسكين. ماما يا ماما. Yeah, this is very famous. You know, this is snake. This is snake. هذا هو ال centre-ville تاعهم. بعدنا كاع في الاتوبيس. رابح كي راك رابح صافي. عندك. والله. سينا. مش خدام اليوم تاع رابح. خاضني مخضة تاع الكلاب. نتلاقوا انا غادي نروح. الشكوى تاع الحليب ومشي. Did you like it ياسين؟ الباص، النقل الجماعي، النقل الحضاري. دخلت على بالكم قلبي خرج. ام خيتي البنات، هنا عندنا في واحد البولفار اسمه La Révolution. La Révolution فيه César salad. هنايا خرجت César salad. درت لكم فيديو، والله ما حطيتها على بالكم. درت لكم فيديو كاع في شحال وراهي في الكاميرا ماهيش التليفون. ملي شريت هذا التليفون راني نفيلمي غير بيه، مانيش نفيلمي بالاخر. هنايا اخترعت César salad. كنا نروحو ني حندير لكم فيديو كيفاش يصنعوها، بصح there is a lot of people، I don't think if they getting inside اللي يخلونا ندخلو ولا لا. ها هو البلاصة كبيرة وكاع حاشاكم بنترين حميرهم كيما ال zebra، ويقول لك هنايا راهم جايين الجزائريين. اي wait for mama، عملها هاي ال zebra. يونس، wait for mama. يونس، ها voilà ها voilà، هذا حمار يا ايوا، يقول لك يقول لك zebra، كاع حمار يقول لك zebra، هي باش تصور معاه. يا شوفوا هذا ال restaurant ماريلين مونرو كانت تاكل فيها، راهي ماريلين مونرو كنت تشوفوا فيها، يا ماريلين مونرو كانت تاكل فيه. هيا يديروا كاع les photos تاعها، قالوا les photos هذا لا ما يكذبوش. Él no es tanto acá como de desarrollo, ni mucho menos. Sí, absolutamente. Sergio Cachorros como una cabeza larga, el caso ha sido por This is تاع c'est des crevettes. هادو c'est crevettes grillées. كولوا معانا بصحتكم. كول، انا غادي نحط. راه كاين الخير، راه كاين الخير. والله احنا بغينا بيتزا حتى نطرطقنا الصباح. راه كاين الخير. والله كلينا كلينا. راه كاين الخير. اغرب تواليت في العالم في المكسيك. عبالكم هنا حاشاكم حاشا قدركم، تواليت في المكسيك يا حي، خلي تواليت في المكسيك على بالك تخلصوا à part les restaurants. انا هذا ما ندخلهش، يقعد غير هو تجيك عاها مستديمه. Et dire que restaurant شباب cool، restaurant de luxe و ما عرفتو كان يسميني ندير كي بابور محاين. I know it doesn't work. عندكم restaurant شحال شباب والتواليت دير كي الغلبة. hand sanitizer هذا ديري غادي تموتي. بارعوا ماما، عندكم دايرين data show كاع. هيا مشوار الآلاء كملنا. انا مع الجزائريين مساكين هنا في تاع المكسيك، يشوفوا الله يشوفوا. يونس say bye، السلام عليكم، تهلاو في رواحكم صحة. على بالكم يشوفوا مساكين ولاد بلادنا، ربي يحفظهم ويسترهم، والله ربي يحفظهم ويسترهم. ياسين يونس رامينا مساكين. على بالكم واحد les jeunes ما شاء الله راهم عايشين في المكسيك، شوية الخدمة واعرة عليهم، بصح شنو نقولوا ربي يحفظهم ويسترهم، وواحد يحمد ربي على النعمة اللي راه فيها. يا ربي نحمدك ونشكرك لنا في الماريكان ورانا عايشين رحمه ربي، الحمد لله يا ربي عدد خلقه ورضا نفسي، يا ربي يا ربي نحمدك ونشكرك. ابن الكلبة الاخرى هذا هنا. ايه هادو قبوله يا قبوله، شوف باين يدخلوا امريكان هذو كل entrada ديال Estados Unidos réfugiés شو يرقدوا برا هادو، يا يرقدوا برا يا pásale patrón pásale. مش عارفه علاه يخرجوا من بلاداتهم باش يغربوا. You see جميلة ice tea؟ Yeah, شفتهم. Now we have people from Ukraine. اوكرانيا, sì, yeah. هذوك قاع داخلين بال auto، حنا داخلين بالطريق. بصح l'auto شحال قارع عمري بيفوت. قنطار. أوه، ال line ما كاش ال line، أوه، عمري ال line. قول والله يي يي. Gracias, señor. يي ال line. علاه اللي عندهم les passeports ما يدير لهمش دخله spéciale؟ هاي وذا passeport علاه هاني دايرة تحيل تكولاني يا حوكي. اي بصح معليش تفوت. تعقل ديك النهار قال لي واحد نعطيك دولار وخليني نفوت قدامك، دولار زيدها في روحك. هادو كاع مدخلين معانا. ما عنديش كون عندي كون عندي تهلا. عندكم دراري يخدموا على رواحهم، ça fait triste. حتى نقربوا عنده. هادو داخلين هنا بالواطة، حنا داخلين، انا داخلين à pied وهادو داخلين بالواطة. ايوا هادو راهم يخدموا هكا على رواحهم جايين من الدراهم. Que se siente ser feliz. يا عمري انا نخدك، ça fait mal au cœur. الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. Mira, compañero rimando, ¿cómo se explica? Por el pelo lo confundí con el hijo de Luisito Comunica. En este caso yo también tengo un confort. No trajo la moto, pero se baja de cross. En confort ya me Se le acomodó, pero siempre traigo la sazón. Si quieres traigo también la batería y el reggaetón. Ando mostrando el estilo, también toda la emoción. Anda rapeando y el LA me identifico. Créeme, compañeras, esto es la cosa. Oh my God, ils sont trop forts. Ya se trajo puras rosas. En este caso las Nada. rosas candules. Por la gorra mía, mía están de Los Ángeles Azules. O sea, Bueno, se notó, iba a empezar yo, iba a empezar acá ya mi bro, pero no hay problema, mira, My porque goodness, buena you're just conexión, que le amazing. digo, mira, Roxy en la mochila lo llevó. Lo llevaste, y por eso nunca lo enganchaste. Y poco a poco con estilo ya lo demostraste. Te gustó ese swing, por eso ya me grabaste. Saludos de Tijuana, colombiano. Compañero, bueno, un saludo. A police. هذا مداخلي، هذا مطردي، هذا كانوا مطردينه مسكين، هذا مطردينه قال له déporté باراي no no no. Alors منا نبداو نشوفوا الناس مرجعينهم وكاع. اي منا دخلت على الملك. Police officer. Et voilà خرجنا من الماريكان، كملنا، راهم جايبين على emergency، كاش واحد راه تغاشى وكاع. شوفوا alors كملنا، ولادي راحوا حكيم راحوا يديروا restroom. Alors ورانا رايحين دروك عندنا نروحوا نرزو la voiture ان شاء الله، وعندنا 2 heures de route، 2.5 سوايع من سان دييغو. هنا أنا في سان دييغو، هذه هي الحدود، عندنا 2.5 سوايع من الحدود من سان دييغو لوس انجلوس لداري، وهذه هي والحمد لله فوتناها غاية. نحمدك ونشكرك يا ربي على النعمة. تشوفوا واحد الناس كيفاش عايشين في المكسيك تقولوا يا ربي نحمدك ونشكرك يا ربي. ناس عايشه الفقر تاع بصح، تاع بصح، الفقر، الحقره، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تحية الجزائر، والله لا تحية الجزائر، malgré que المكسيك شابه وكاع، بصح سمحوا لي واسمه ميزيريه، ميزيريه كبيرة وحقره كبيرة. وحنا على والو قضبونا la police، غير l'auto اللي طافين هذا. وهذه هي، مانيش عارفه نحبس معكم le vlog هنايا ولا نزيد معاكم حتى نوصل للدار نطيب قهوة ونحطها معاكم. نموت عليكم، bye bye.